طيب هتعملي ايه يعني؟ هتروحي؟ مش عارفه بفكر. بتفكري وانت عارفه ان البرنامج بتاع عمرو هو اكتر برنامج بيهاجم شريف مختار. ده المفروض يخليني ارفض واطلع معاه. ايوه يا حبيبتي بالظبط كده. يعني لو رحت يبقى ده في صالحي انا وشريف مختار، لان مستحيل هقبل اطلع معاه في الحلقه الا لو كنت ضامنه ان موقف شريف في القضيه كويس. بس اللي بتقولي ده مش حقيقي. شريف مختار موقفه زي الزفت، وانت يا نوع مش هتقدري على عمرو وحركاته. ده لسه قايله لي انك بتفكري تسيبي القضيه كمان. ايوه بس كل اللي بيحصل ده ليه؟ يعني ايه؟ يعني تعالى نمشي ورا احتمال ان شريف هو اللي قتل مراته. ليه الاعلام مستلمه كده؟ وليه واحد زي جمال الشربيني وعمرو امين يعملوا فيه كل اللي بيعملوه ده مع ان القضيه خلصت خلاص واتحكم عليه؟ عادي يا حبيبتي عادي. الموضوع سخط والناس دي ملهاش عزيز. لا لو كده ما كانش عمرو يكلمني بنفسه عشان اطلع معاه في الحلقه. بالنسبه له انا مش مهم، ولا لسه بدات شغل على القضيه عشان يجيب نتكلم عنها. اللي بيحصل ده تحس انه اتفاق او كلام جالهم يخليهم يعملوا كده في الشريف. كلام جالهم؟ طب ومن مين وليه؟ كلنا عارفين من مين، لكن ليه هو ده السؤال؟ ايه اللي يخليهم يبقوا عايزين يوصلوا الصوره دي عن شريف مختاره بالطريقه دي؟ ايه اللي يخليهم يحاربوه الا لو كانوا عايزين يشيلوه القضيه؟ ابتديتي تقولي اي كلام يا نهى. بص بقول لك ايه، عايزه تطلعي في البرنامج اطلعي براحتك، بس انزلي من على وداني شويه عشان انا مش فايق. يا خالد انا باخد رايك. انا قلت رايي يا نهى، قلت رايي.